أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. وقال الله تبارك وتعالى: فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. صدق الله العظيم. الآيات الأولى كانت من سورة عبس، والآيات التي تلت كانت من سورة والطارق. والمقصود من المتشابه من الآيات قول ربنا في الموضعين: فلينظر الإنسان. فلينظر فعل أمر، يأمر الله الإنسان أن ينظر، وليس المقصود بأمر النظر ها هنا النظرة العابرة أو النظرة العادية التي ينظر إليها كل إنسان والتي يشترك فيها البهم مع البشر، وإنما المقصود نظرة تفكر وتأمل واعتبار تنتهي في نهايتها إلى الاتعاظ والذكار والتذكر ليوم المعاد ولقاء الله. ومن تأمل إلى آيات الله في عموم كتاب الله يعلم علم اليقين أن المقصود من سرد هذه الآيات وتذكير الله لعباده أن يؤمنوا بموعوده ولقائه. قال تعالى في سورة الرعد: يدبر الأمر يفصل الآيات لماذا؟ لعلكم بلقاء ربكم توقنون. ففي سورة عبس: فلينظر الإنسان إلى طعامه. جاءت هذه الآية وهذا الأمر الرباني بالنظر إلى أبسط الأشياء وألصقها بالإنسان، وهي قوته وطعامه الملازم له في ليله ونهاره وصباحه ومسائه وأحواله كلها، وأن يستخلص منها العبر والآيات. جاءت بعد ذكر الله لعتو الإنسان وكفره وعناده لربه، حين قال الله تعالى قبلها بآيات: قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. فإن أنكرت أيها الإنسان أن تستدل ببدئك وحال ضعفك من نطفة ثم علقة ثم تيسير الله لك السبيل وإخراجه لك ثم أن حييت ثم أماتك فأقبرك، إن أنكرت أن تستدل بتلك الآيات على قدرة الله على البعث والنشور، فانظر إلى طعامك نظرة تأمل وتفكر. من الذي أنزل من السماء ماء فصبها في الأرض صبا وشق الأرض شقا فأنبت الله كما قال: فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا.
من أعظم آيات الله الكونية التي تعتبر يومية للإنسان في حياته ومعاشه طعامه. حبة واحدة من الأطعمة التي يأكلها الإنسان لو اجتمع لها الخلق كله ما استطاعوا أن يصنعوه. حبة من رز أو من حنطة أو من شعير لو اجتمعت لها الأمم المتحدة مع الأمم المختلفة ليصنعوه والله ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. فمن الذي صنعها لهم؟ والعجيب أن الأرض والتربة واحدة، والماء الذي يسقى به واحد، ويفضل الله بعضها بعضا في الأكل، فهذا حلو طيب لذيذ، وذاك حامض، وذاك مر علقم. واعجب إلى شجرتين جنب بعض، هذه أعطتك مثل ثمرة حلوة مثل التفاح والعنب والبرتقال، وأخرى فلفلا وبسباسا حارا يحرقك. من الذي جعل في هذا الحلاوة والسكر؟ ومن الذي جعل في هذا حرا ونارا؟ لا إله إلا هو، ذلك هو رب العالمين. فالذي قدر هذا وخلق هذا أليس بقادر أن يحيي الإنسان بعد موته؟ كذلك الأمر في الآية التي في سورة الانفطار والتي تشبه هذه الآية: فلينظر الإنسان مما خلق. نظرة تأمل واعتبار. خلق من ماذا؟ من ماء دافق يتدفق من بين الصلب والترائب. الصلب هو أصلاب الرجال، والترائب هي عظام الصدر للمرأة كما ورد في التفسير. فهذا الماء المتدفق من بين الذكر والأنثى خلق الله منه هذا الإنسان. ولا تبعدن ولا تذهبن بعيدا، خلق من هذا الماء المتدفق، خلقه سبحانه وتعالى، خلقك من هذا الماء المهين. أنت أيها المشاهد لي وأنا المتكلم أيضا نطفة من ماء مهين. وفي هذا إشارة من الله للإنسان أن يرجع بذاكرته إلى بدايته، وكيف أنه ضعيف من ماء مهين. وصدق الله إذ قال: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. من نطفة من ماء مهين. فاجتمعت الآيتان المتشابهتان في المضمون والمقصود في كلا السورتين. والنهاية المطلوبة للإنسان أن يتأمل ويتفكر ويتدبر ويعلم أنه يؤول إلى الله تبارك وتعالى، وأن نهايته أن الله سيحييه بعد موته ولو كان تحت أنقاض الأرض ملايين الدهور. والله لينتهين إلى سمعك يوم القيامة صيحة الحق أيتها العظام البالية واللحوم الممزقة والشعور المنتفى. إن الله يأمركم أن تقوموا لفصل القضاء فتقوم من قبرك مغبرا بغباره من قرنك إلى قدمك وتقف بين يدي الله، وستفضي إلى موعود الله الحق اليقين الذي لا مرية فيه ولا شك فيه. ووالله كل يوم من الأيام المستقبلة لك أيها الإنسان مشكوك في حقها، فأنت لا تملك غدا وبعد غد، ولا تعلم ما سيكون لك الشهر القادم والذي بعده، أو حتى العالم كله لا أحد يعلم بما يؤول إليه. والله قادر أن يمحيه ويفنيه في أقل من لمحة، لكن اليوم الذي لا شك فيه ولا مرية فيه هو ذلك اليوم الذي وعد الله جميع الخلائق أن يجمعهم في صعيد واحد. فالآيتان: فلينظر الإنسان إلى طعامه، فلينظر الإنسان مما خلق. المقصود بالنظر نظرة اعتبار وتفكر، وتنتهي في نهايتها أن الإنسان إنما خلق ليتفكر ويتدبر ويعلم علم اليقين أنه يفضي إلى موعود الله وأن الله يبعثه. ومن أيقن بيوم القيامة
عمل لذلك اليوم العظيم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من المتدبرين المتفكرين المتأملين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله. أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد عن